Hello، good morning، صباح الخير عليكم. طبعا مثل ما تعرفون اليوم عندنا عطلة اللي هو يوم الأحد، وأيضا عطلة العيد، وطالعة أني وتومي وصديقي طبعا وياي، وطالعين إنه نفتر ونسوي جولة بالحديقة، ولابسة شتراك عادي كلش بسيط، وحاملة الشنطة مالتي من لوليمون وجاكيت أحمر، ومطلعة تومي. خلي أشوفكم تومي. تمام. خليني أدير الكاميرا. هذا تومي. تومي، شوفوا تومي، تومي يلعب على الشمس. طلع صديقي بالغلط وحذفته المقطع لأن هو طلع، فما أقدر أطلعه. المهم شلونكم، شو أخباركم؟ يوم سعيد عليكم. حابة أصور فلوقات على اليوتيوب، ودائما نصور مع بعض وأشوفكم الأجواء كل ما أطلع المكان. اليوم إنه هي تكون الطلعة بسيطة، ما رايحة إلى مكان بعيد. حبيبي أنتو. تو نصور هناك أحسن. هذا تومي، تومي، تومي مامي. وشوفوا تومي يلعب، شوفوا تومي يلعب هنا، تومي. وهذا تومي. وهذا تومي. شوفوا تومي شلون يلعب بال تومي. عم صور الكلب. هاي. هاي. تمام، وانت؟ حبيبي. يلا. تومي. وهاي بالحديقة اللي هي فيها الألعاب، وهذا تومي. تومي، هذا تومي طبعا راح يتزحلق تومي. يلا نزله نزله. Good boy، good boy حبيبي. الأجواء طبعا كلش حلو، الجو كلش حلو، الأجواء تجنن. وهذا تومي دي يلعب بالحديقة، نزلته. تومي. طبعا جينا لهنا، وأيضا مثل ما تعرفون تومي يلعب. تومي مامي، good boy. وهذا تومي طبعا. وهالمرة طبعا أختم وياكم الفيديو وأقولكم goodbye، أشوفكم بفيديوهات طويلة أكثر. هالمرة إنه فقط فيديو قصير. طلعنا أني وصديقي وتومي. تحياتي لكم، مع ألف سلامة، bye bye.